السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 1. في هذا الفيديو إن شاء الله لا بريزونتي الكوريكسيون ديال ليكزامان بلون ديال 2021 ديال هذا العام هذا ديال لا فاكولتي دو سيونس جوريديك إيكونوميك سوسيال اف اس جي اس عين شوق طريق جديدة جامعة الحسن الثاني الدار البيضاء. دونك هذا ليكزامان اللي هو غيكون في بارتي ديال الكور و اكزرسيس. نبداو بارتي ديال الكور. بارتي ديال الكور راه باينه. بارتي ديال الكور السؤال الاول كي سون لي دو سورس دو نورماليزاسيون كونطابل. المهم بالنسبه لي سورس دو نورماليزاسيون كونطابل ما كاين بزاف، ولكن بوغ لي سورس كنلقاو كود دو كوميرس. كود دو كوميرس كيعتبر سورس ديال سميتو مدونه التجاره. دغوا فيسكال كيعتبر سورس ديال نورماليزاسيون كونطابل او ماروك. السؤال التالي كي لا ديفينيسيون دي برانسيب دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون. غتشوفوا الكور غتلقاو لا كونتينيتي ديكسبلواتاسيون اي لو برانسيب selon lequel l'entreprise doit avoir donc dans la réalisation ou dans l'élaboration de l'état de synthèse, l'entreprise doit avoir une perspective de poursuivre son activité normale. المهم هادشي راه باين. نمشيو للكيس ليكزيرسيس. دونك انا واحد الملاحظه مهمه، غتلاحظوا بان التيفيا محسوبه. التيفيا راه كاينه، التيفيا 20% ديال الترونسبور 14% واخا ما مذكوراش. المهم هنا البيلون راه مقاد، ها هو مقدر لكم البيلون صايب. لي زوبيراسيون دو جورنال. السؤال الاول اونغيستري لي زوبيراسيون dans le livre journal. نديرو journal. دونك اول حاجه غنديروها هما هاد لي زوبيراسيون. هادشي اللي عندي في البيلون نحطوه في الجورنال. نديرو لو 1 le 1. Donc les éléments de l'actif غيدارو في الديبي و les éléments de passif غيدارو في الكريدي. دونك عندنا frais préliminaires عندنا construction client et contrat attaché. راه بحال درتو client بحال درتو client contrat attaché. Maintenant aussi banque et caisse. Donc frais préliminaires 21 10 23 20 34 20 51 41 50 61. بالنسبة لي زيليمون دو باسيف غنديروهم في الكريدي. عندنا كابيتال social, dette de financement ou la autre dette de financement. Autre dette de financement. Maintenant fournisseur et compte rattaché. Donc كل حاجه نكتبوا المونطون ديالها. عندنا فري بريليمينير 20000، كونستركسيون 100000، كليون كونت راتاشي 10000، بنك 80000 et enfin كاس 10000. هما بالنسبة للكابيتال 200,000، ديد اوترو دي فينونسمون 10,000، الفورنيسور 10,000 فورنيسور 10,000. دونك حنا درنا دابا. دونك هادي هي لوبيراسيون الاولى. تقدروا ديروا لي بيلي تكتبوا فيه البيلون دوفرتور ولا لوفرتور دو كونت ولا اللي بغيتو. نشوفوا دابا لوبيراسيون par opération du journal. Donc l'opération ديال le 2-1. Opération ديال le 2-1. شنو عندنا فيها؟ acquisition d'un matériel
de transport d'une valeur de 300 000 dirhams hors taxe. المهم ما تنساوش التيفيا غتكون ايطا تيفيا récupérable sur immobilisation. Donc acquisition. Donc غنديرو matériel de transport. حيت شرينا matériel de transport في الديبي مع ايطا تيفيا récupérable sur immobilisation. وفي الكريدي الموين دو بايمون هو باغ شيك بونكي، يعني نديرو لا بنك. وتكتبو تقدروا ديروا في ليميلي نيميرو تشيك دو بنك. دونك هادي 23 40 34 5 5 1 51 41. بالنسبة للماتيريال دو ترونسبور كيدخل بالاوغ تاكس 30,000 درهم. تيفيا تشدو 30,000 درهم ضربوها في 20% غتعطيكم 6000. دونك يعني لا بنك تي تي سي 36,000 المجموع ديالهم. هذا بلا ما ديرو لا فاكتور، شي باين شي حاجة ما تضيعوا الوقت في هادشي. لوبيراسيون سويفونت ديال لو كات 1. عندنا achat de matière première d'une valeur de 1000 dirhams TTC réglé en espèces. دابا راه عطاكم TTC، يعني الاشا دو مارشانديز غتحولوها لأوغ تاكس. باش تحسبوا الأوغ تاكس غتشدو TTC غتقسمو على 1.2، يعني 1000 مقسوم على 1.2. دونك عندنا achat de matière première غتكون في الديبي matière première état TVA récupérable sur charge. و le moyen de paiement هي en espèces, donc la caisse. Donc la caisse PTC 1000 درهم، حيت قالوا TTC 1000 درهم. وبالنسبة للأشا دو ماتير بروميير غنقسمو على 1.2 باش نحسبو الأور تاكس. خرجنا 833. المهم غندير ماجوراسيون 834 باش ما يكون عندي مشكل ديال الفاصل. 33.33 درت ماجوراسيون. ايطا تيفيا غتكون هادي ناقص هادي اللي هي 166. نديرو لي كود. المهم 6 1 2 1 34 5 5 2 51 61. لوبيراسيون سويفونت هي لوبيراسيون ديال لو 5 ان فون دو مارشانديز. دابا هادي فاكتور خاصنا نقادوها لو 5 ان. خاصنا نقادو الفاكتور. دونك عندنا لو مونطون بغيت اللي هو 100,000 درهم. هذا بغيت اوغ تاكس، انا معطي البغيت 100,000 درهم. شنو عطاونا غابي اسكونت روميز. دونك الغابي هو الاول، عاد تابعوا الروميز عاد الاسكونت. وما نساوش التيفيا، راه كاينه التيفيا واخا ما مذكوراش، راه قال لك في الاول التيفيا كتحسب. دونك عندنا غابي دو 5% نحسبو هو الاول تيتنقص يساوي نيت كوميرسيال 1. دونك 10,000 نضربوها 100,000 نضربوها ب 5%، دونك هي 5000. دونك عطاتينا 95,000. من بعد الروميز، حيت الغابي كيتبعو الروميز 10%. دونك هي 9500. دونك 85,500 نيت كوميرسيال جوج. من بعد الاسكونت 2%. ها هو هو كيتنقص باش يعطينا نيت فينونسي. نيت فينونسي هادي ناقص هادي
دونك 83,790 من بعد التيفيا 20% ماجوراسيون كيتزاد باش يعطينا 16,758. دونك 100,548. دونك حنا درنا لا فاكتور قديناها. دابا نمشيو لا كونطابيليزي. عندنا فون دو مارشانديز وعندنا لو موين دو بايمون اكريدي. دونك فوت اكريدي دونك غنديبيتي الكونت ديال الكليون مع اسكونت اكوردي حيت فونت مع فون دو مارشانديز يكون في الكريدي مع ايتا تيفيا فاكتوري. في لي بيلي ديرو نيميرو دو فاكتور ولا شي حاجه بحال هكا 34 21 63 86 71 11 44 55. بالنسبه لي مونطون الكليون راه كيدخل بالنيت ابيي. الكليون كيدخل بالنيت ابيي. داك النيت ابيي اللي حسبناه هو اللي كيدخل بالكليون 100,548. 100,548. بالنسبه للاسكونت كيدخل بالقيمه ديال الاسكونت اللي حسبناها اللي هي 1710. الاسكونت غيدخل ب 1710. الفون دو مارشانديز غيدخل بالديغنيي نيت كوميرسيال حيت عندي جوج ديغنيي اللي هو 85,500. وبالنسبه للتيفيا بالقيمه ديال التيفيا اللي حسبنا 16,758. 16,758. 16,758. دونك هادي هي لا كونطابيليزاسيون ديالها في الجورنال. نشوفوا لوبيراسيون سويفونت. recouvrement d'une créance client 6,000 dirhams par virement bancaire. هادي اوبيراسيون سهله. دونك غنديبيتيو لا بنك وغنكريديتيو كليون بنك كليون. دونك غنديرو بنك في الديبي وكليون في الكريدي حيت واحد الكليون خلصنا يعني المونطون هو 6,000 درهم. لا دات هو 6/1. 6/1. دونك 6000 درهم ديبي 6000 درهم في الكريدي. دونك 51 41 30 21. L'opération suivante. L'entreprise Atik accorde une remise supplémentaire de 2% sur la facture numéro 33. Facture avoir 33 bis. دونك هنا كيفاش كنديرو؟ هادي عندها علاقه بلا فاكتور ديال الفونت هادي اللي درنا. يعني غناخدو شحال هذا 2%. يعني غناخدو نديرو بحال هكا. غنحسب داك لو غابي اللي كيتسمى لي 3 كيفاش كيتحسب؟ كنشد النيت كوميرسيال الاخر 85,500 كنضربو في لوطو ديال الغابي سيبليمونتير اللي هو 2%. شحال يعطيني 3 غيعطينا 1710. دابا 1710 هو لي 3 دونك غنحسبو عليه الاسكونت ونحسبو عليه التيفيا. يعني غنقص منو الاسكونت ديال 2%. هاد لي زيليمون كيتحفظو بيهم 334.2 34.2 يعطينا النيت فينونسي. دونك 1675.8. من بعد نحسب عليه التيفيا 20% ماجوراسيون كتزاد. هذا كيتسمى النيت ا ديدوير. كيتسمى ماشي نيت ا بي نيت ا ديدوير هاد فاكتور افوا. دونك جوج فاصلة 16.
تعطينا 2010.96. دونك هادي هي لا كونطابيليزاسيون ديالها. ونكونطابيليزيو لوبيراسيون. هادي فيت اون فاكتور افوار. فاكتور افوار يعني غنديرو 3 heures accordées par l'entreprise في الديبي مع état TVA facturé. يعني هاد لي زيليمون ديال اللي كاين عندي فاكتور دوا غيتقلبو غير بلاصة الفونت غندير 3 heures accordées. غنديرو كليون في الكريدي و اسكونت اكوردي معاه. و لي مونطون كندير لي مونطون اللي عندي في الفاكتور افوار. يعني 3 زير غيدخل في القيمه ديال 3 زير 1810 اللي حسبنا. ايطا تيفيا هو 335.16. بالنسبه هنا كليون كيدخل بالنيطه ديدوير 2010.96. والاسكونت بالقيمه الاسكونت اللي حسبنا 34.2. L'opération suivante, l'opération de paiement en espèces des frais de réparation des machines. On a le compte entretien et réparation. L'opération dit le 9.1. Le 8.1. Le 9.1. On dit entretien et réparation. D'abord le compte le compte dit entretien et réparation. Entretien et réparation. الكود ديالو 6133. دونك الموين دو بايمون هو شحال؟ 2000 درهم اون اسبيس يعني لاكيس. آخر opération facture achat de marchandises à crédit 5000 درهم hors taxe auprès de fournisseur Hamid et paiement en espèces des frais de livraison à l'entreprise transport CNTL 100 درهم hors taxe. يعني دابا هنا achat à l'entreprise paiement en espèces de livraison à l'entreprise SNTL 100 درهم hors taxe facture نيم. يعني هنايا هذا ترونسبور اللي هو arrivé كيتسمى يعني ني با فاكتوري. هذا ما كيتفاكتوراش. حيت شرينا المارشانديز auprès de paiement en espèces des frais de livraison à l'entreprise SNL. يعني l'entreprise اللي شرات هي اللي خلصات. يعني دابا خاصني ندير كونطابليزاسيون ديال فري دو ترونسبور بحدهم. هذا الترونسبور اغيفي ولا كيتسمى ترونسبور بيي. يعني خاصني ندير لوبيراسيون هذا الترونسبور كنديبيتيو ترونسبور sur achat مع état TVA récupérable sur charge. Offre crédit le moyen de paiement de le transport هو en espèces 100 درهم hors taxe. opération ديال 13 واحد. donc la caisse. دونك 100 درهم اوغ تاكس تيفي 14%. شفتو 100 درهم نضربها في 14% تعطينا 14 درهم. دونك تي تي سي 114 درهم. دونك هكا ترونسبور كيتخلص كيتكونطابيليزا. ولكن الترونسبور ما كيدخلش في لا فاكتور. هادي فاكتور عاديه عندنا غير تيفيا اشا دو مارشانديز ومع التيفيا ما كاين لا غابي لا روميز لا والو. دونك لا ميم دات عندنا اشا دو marchandises, achat de marchandises, oui, à crédit.
دونك اشا كريدي 5000 درهم. étant TVA récupérable sur charge le moyen de paiement à crédit يعني fournisseur. خمسة آلاف درهم أوغ تاكس. TVA نشد 5000 نضربها في 20% تعطيني 1000. يعني تي تي سي غيكون 6000. دونك هكا كتخدم. دونك دابا سالينا السؤال ديال الجورنال. السؤال الثاني constituer la balance à l'entreprise en 31/1/2020. Donc غنديرو la balance, d'accord, et présenter le bilan de clôture au 31/1/2020. donc نديرو la balance. لا بالونس اللي غنخدم به انا هنا غنخدم لا بالونس ديال المهم ما جيش قدني بلاصه. دونك غنخدم لا بالونس ديال سيكولون سولد انيسيال موفمون سولد فينال. داكور لا بالونس غنبداو بالترتيب. غنبداو اول حاجه بلي زيليمون اللي عندي في الكلاس 1. كلاس 1 شنو عندي؟ عندي الكابيتال وعندي اوترو ديت دو فينونسمون. دونك عندي كابيتال 1 1 1 هو كابيتال سوسيال، وعندي 1480 اللي هو اوتر ديت دو فينونسمون. دونك هادو سولد انيسيال هو داكشي اللي عندي في البيلون، هما اصلا كانوا في البيلون. الكابيتال فيه 200000 و اوتر ديت دو فينونسمون 10000. بالنسبه لي موفمون ما كان عندهم حتى موفمون غيان. بالنسبه للسولد فينال هو اشنو كندير؟ كنجمع دي بي ديال السولد انيسيال زائد الموفمون وكنقصو من الكريدي ديال المجموع ديال هادو، يعني دي بي زيرو والكريدي 200000. دونك غيكون عندي سولد كريديتور دو 200000. ملي كيخرج لي نيجاتيف لا سولد كريديتور، انا سولد كريديتور 10000 راه باين. داكوغ المهم نشوفو دابا لي زوبيراسيون ديال الجورنال واش عندي شي كونت فيه كلاس 1، شي حاجه فيها كلاس 1. نو ما كاينش. نمشيو ديريكتومون كلاس جوج. كلاس جوج شنو عندي؟ عندي فري بريليمينير و كونستريكسيون. نكتبهم 21 10 فري بريليمينير. شحال هو كان دي بي؟ شحال كانت فيه؟ 20000. ها هو السولد انيسيال اللي عندي في البيلون 20000. هنا ما كاين والو، الموفمون ما كاين حتى شي موفمون، و سولد 20000 ناقص 20 الدي بي اللي جمعنا هذا مع هذا 20000 وهذا ناقص هذا 0 0 دونك 20000 ما والو. الكونت الاخر اللي تابعو هو الكونستريكسيون. ها هو كونستريكسيون 1 2 3 20 كونستريكسيون. كونستريكسيون فيه 100000 في الدي بي. ها هو السولد انيسيال هنا والو. لي موفمون ما كاين حتى شي موفمون. السولد فينال 100000 ناقص هادشي زيرو، يعني سولد ديبيتور خرج بوزيتيف 100000. دابا ما غاديش نمشي لكلاس 3. علاش؟ غنشوف واش ما عندي شي كونت اخر ديال الكلاس جوج. ها كتلاحظوا عندي ماتريال دو ترونسبور، الكونت الوحيد ديال الكلاس جوج ماتريال دو ترونسبور. دونك غنزيدو هو فيه 30000 23 40 نزيد 23 40 ماتيريال دو ترونسبور. ماتيريال دو ترونسبور راه ما كانش عندي في البينو انيسيال، يعني سولد انيسيال ما عندوش، هو في الموفمون 30000 في الدي بي. الموفمون كنجيبو من الجورنال. هنا 30000 ناقص زيرو 30000. داكوغ نشوفو الا كان شي كونت اخر ديال كلاس جوج. دونك ما عنديش. ديريكتومون نمشيو لكلاس 3. كلاس 3 اول كونت عندي هو الكونت ديال لو كليون. كليون اي كونت غاتاش 34 21 كليون اي كونت غاتاش. دونك سولد انيسيال الكليون كان فيه 10000 في الدي بي.
السولد انيسيال اللي كاين عندي في البيلون. شوفوا دابا الموفمون الجورنال، يعني نجمع شحال عندي في الديبي وشحال عندي في الكريدي. ها 100548 هادي ديبي. شوف ياك ما كان عندي شي ديبي اخر، صافي عندي غير هادي بوحدها في الديبي و 6000 في الكريدي. دونك 100548 في الديبي. دونك غنكتبها موفمون 100548 وفي الكريدي عندي 6000 في الموفمون. كتلاحظوا. المهم الا كان عندي مثلا شحال من مونطون شحال من كونت غنجمعهم. داكوغ. حسبوا دابا السولد فينال. شنو هو السولد فينال؟ كيفاش كيتكتب؟ كنجمعوا الديبي. الديبي عندي 10000 و 100548 ناقص 6000. دونك 10000 زائد 100548 هادو ديبي ناقص هاد 6000 في الكريدي حيت هادي زيرو ناقص 6000 عطاتينا 104548. هذا ديبي 105000 104000 عفوا و548. ها هو سول ديبيتور. خرجت ليا بوزيتيف. كتخرج لك بوزيتيف وتكريديتور. دونك نشوفو شي كونت اخر ديال سميتو شنو عندنا. شوفو الجورنال يعني شي كونت ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. هايك عندنا سور شارج و سور ايموبيليزاسيون. المهم انا هادو غنجمعهم في كونت واحد اللي هو ايطا تيفيا ريكوبيرابل 34 55. ايطا تيفيا ريكوبيرابل هما غير سو كونت. سولد انيسيال ما كاينينش ولكن في الموفمون كاينين. ها هما نجمع تي ريكوبيرابل بحال الايموبيليزاسيون كونت واحد. دونك عندنا 6000 هي ديبي. تسمى دابا غير ديبي 166. شوفوا شي حاجه اخرى غير ديبي كنخدم دابا غير ديبي. ها هي 14 زائد 1000 7180. هي 7180 في الموفمون ديال ديبي 7180. الكريدي نشوف واش كاينه في الكريدي. ايطا تيفيا ريكوبيرابل نو ما كايناش في الكريدي. ايطا تيفيا ريكوبيرابل ما كايناش في الكريدي. دونك ريان. دونك الصوت عندي كونسول ديبيتور 80 اللي عندي. شوفوا شي كونت اخر عندنا في كلاس 3. دونك صافي هادشي اللي عندي. نشوفوا دابا كلاس 4 عندي فورنيسور اي كونت غاتاش هو اول واحد. فورنيسور اي كونت غاتاش 44 10. فورنيسور اي كونت غاتاش. سولد انيسيال عندي ديال البيلون 10000 في الكريدي. ها هو لو موفمون. نشوفوا الموفمون ديال الجورنال. اصلا الفورنيسور كونت غاتاشي هو الفورنيسور. دونك شي اوبيراسيون فيها فورنيسور. ها واحد سولمون هو هاد 6000 في الكريدي. هذا هو الموفمون الوحيد اللي كاين. دونك 6000 كريدي. دونك نجمعو 10000 زائد 6000. دونك سولد كريديتور 16000 حيت غا في الكريدي عندنا. شوفوا شي كونت اخر في كلاس 4 ايطا تيفيا فاكتوري. ها هي ايطا تيفيا فاكتوري 44 55. كونت ديال 44 55. دونك 44 55 ايطا تيفيا فاكتوري. دونك ما كايناش السولد انيسيال. نشوفوا نحسبوا التوتال ديال الكريدي ولا الديبي. المهم ها هي في الكريدي 16758 كريدي وهادي ديبي. صافي هادشي اللي كاين عندنا. دونك 16000. المهم شحال في 16758 كريدي. 16758 كريدي 16758 وديال الديبي حيت كاين عندي وحده في الديبي هي 335.16 في الفاكتور افوار 335.16 335.16.
بالنسبة للسولد دي بي ناقص كريدي 335.16 ناقص 7000 ناقص 16000 750. أدخل لي ناقص يعني سولد كريديتو ناقص 16000 يعني سولد كريديتو ب16422.84. هكا خرجت ليا. هادشي اللي عندي. ابخي نشوفو كلاس 5. كلاس 5 عندي لا بونك إلا كاس 51 41 51 61 باينين. دونك عندي بونك اي كاس. نبداو بالسولد انيسيال ديال لا بونك. لا بونك في البيلون 80000 سولد ديبيتو ديبي بونك ديبيتو دونك 80000. شوفوا لي موفمون 36000 في الكريدي. نبداو نحسبوا الكريدي هو الاول. طحنا في الكريدي نحسبوا الكريدي 36000. نحسبوا دابا غير لا بونك في الكريدي 36000 صافي. 36000 سولمون اللي كاينه في الكريدي. موفمون ديال الكريدي 36000. شوفوا الموفمون ديال الديبي ديال لا بونك 6000 صافي. 6000 في الديبي. دونك نحسبوا السولد. دونك 6000 زائد 8000 ناقص 36000 يعني 86000 عطاتني 50000. دونك سولد ديبيتو 50000 خرجت ليا موجبة. شو دابا لاكيس البيلون سولد انيسيال اللي عندي في البيلون ديال لاكيس اللي هو 10000. ها هو دونك نتبعو لاكيس 10000 درهم في الكريدي 2000 درهم اخرى في الكريدي و114000 درهم في الكريدي. عندنا غير الكريدي صافي نجمعوهم. عندنا 10000 2000 عندنا 114 12114. ها هو التوتال ديال ديزولي هادي راه 1000 ماشي 10000. 1000 ماشي 10000. هنا راه 1000 ماشي 10000. غير غلط في الحساب. دونك قلنا 1000 زائد 2000 زائد 114 عطينا 3114. هذا هو الكريدي 3114. دونك السولد غنشد هذا ناقص هذا يعني يخرج ليا 6886. دونك دابا سالينا من سميتو. باقي لي دابا داكشي ديال لي شارج لي برودوي. نبدا بكلاس 6. شنو عندنا اشا دو مارشانديز هو الاول. اشا دو مارشانديز 61 11 61 11 اشا دو مارشانديز. دونك achat de marchandises شحال فيه نشوفو الاول. عندنا غير achat de marchandises وحده هي 5000 سولمون صافي. هادو لي شارج لي برودوي ما كيكونوش في السولد انيسيال نقولها لكم ما كيكونوش. دونك 5000 في الديبي دونك صافي يعني سولد ديبيتو 5000. عندنا achat de matière première 61 21 achat de matière première solde initial ما كيكونوش. achat de matière première عندنا
834 هي 834 دي بي. سولمون هادشي اللي كاين، يعني السولد هو 834. شوف شي إليمون آخر في كلاس 6. دابا كنخدمو غير كلاس 6. كلاس 6 عندنا اول حاجه entretien et réparation. عندنا transport sur achat entretien et réparation 61 33 2000 درهم. دونك نكتبو 61 33 entretien et réparation في 2000 درهم. هما تيكونوش السولد انيسيال، كيكون غير في الموفمون. دونك 2000 ناقص هذا يعني السولد ديبيتور 2000. après عندنا transport sur achat 61 425 transport sur achat تا هو مكاينش سميتو، فيه 100 درهم. solde final 100 درهم هو درناه. transport sur achat درناها. escompte accordé 63 86. مكاين السولد يعني سميتو نحسبو نشوفو. ها هو في الدي بي 1710. شوفو مكاين شي حاجه اخرى. ابخي في الكريدي 34.2. نحسبو السولد دي بي ناقص الكريدي 10 ناقص 34.2 بقات فيه 1675.8. دونك هادشي اللي بقى لينا اخر حاجه هما لي برودوي. شنو عندنا فون دو مارشانديز. ها 71.11. دونك ما كيكونوش في لي سولد انيسيال. ما كيكونوش. دونك نشوفو 85,500. 85,500. داكشي اللي كاين. عفوا في الكريدي ماشي في التي بي. 85,050 كون في الكريدي. دونك السولد هو اللي بقى 85,500. عندنا اخر حاجه بقاتنا هما دوك لي 3 نورمالمون نقدروا ندخلو 3 مع الفون دو مارشانديز، ولكن الاحسن في الرقم 71.14 اللي هو 3 اكوردي 1710. 3 اكوردي باغ لونتربريز 1710. تما في الكريدي في الديبي عفوا 1710 يعني السولد خا برودوي اللي كاين دايرين في السولد 1710. دونك هذا هو لا بالونس. اي ابخي راه كتحسبو توتال. تحسبو لي طوطو تجمعو هذا طو هنا، تجمعو كل واحد فيهم لي طوطو تجمعوهم، تجمعو لي طوطو. داكوغ. دونك بقات لينا اخر حاجه هو لو بيلون ديال لو كلوتور. دابا غنخدمو دابا لو بيلون دو كلوتور كيسيون 3. بالنسبه للبيلون دو كلوتور المهم تشوفوا هاد لي كونط اللي عندكم في البالونس من 1 حتى ل5 كل حاجه كتحطوها بلاصتها. نبداو بكلاس 1 فينونسمون بيرمانون. شنو فيه؟ كلاس 1 عندكم كابيتال سوسيال اوتر ديت دو فينونسمون، جوج ديال لي كونط، وكناخدو هاد لي سولد فينال. دونك عندنا كابيتال سوسيال و اوتر ديت دو فينونسمون. كابيتال سوسيال 200,000 و اوتر ديت دو فينونسمون 10,000. داكوغ.
باش دابا كلاس جوج غتحسبوا تحطوا لي زيليمون اللي عندكم في لاس جوج هما فري بريليمير كونستركسيون ماتيريال ترونسبور ثلاثه لي زيليمون غتحطوهم كلاس جوج اكتيف ايموبيليزي دونك عندنا فري بريليمينير فيهم سولد فينال هادو اللي كتاخدو في البيلون دو كلوتير عندنا كونستركسيون كتاخدو السولد فينال 100,000 عندكم ماتريال ترونسبور هو 30,000 ابخي كلاس 3 اكتيف سيركيلون كتشدو لي زيلمون دو كلاس 3 عندكم جوج ديال لي كونط ها هو كليون اي كونط راتاشي ايطا تي في ريكوبيرابل دونك عندنا كليون كونط راتاشي ايطا تي في ريكوبيرابل راه جمعت سورشارج مع ايموبيليزاسيون المهم كناخدو السولد فينال ها هو 104,000 الكليون 104,548 بالنسبه للتي في ريكوبيرابل 7,180 من بعد كلاس 4 باسيف سيركيلون كناخدو لي زيلمون دو كلاس 4 من لا بالانس ولكن كناخدو السولد فينال هما كلاس 4 عندي فورنيسور اي كونط راتاشي و ايطا تي في فاكتوري دونك فورنيسور كونط راتاشي ايطا تي في فاكتوري دونك كناخدو لي سولد فينال ها فورنيسور اي كونط راتاشي 16,000 وبالنسبه فورنيسور 16,000 بالنسبه للتي في 16,422.84 كاين فيرغول بقات لي اخر حاجه كلاس 5 تريزور اكتيف اللي فيه لا بونك اي لا كيس هادشي اللي بقى لنا بونك اي كيس لي بونك اي كيس كناخدو السولد فينال هما السولد فينال لا بونك فيه 50,000 و لا كيس 6,886 توتال دونك شنو كنديرو كنحسبو التوتال ديال لاكتيف هو اللي كنديرو في الباسيف دونك نحسبو لاكتيف 20,000 زائد 100,000 زائد 30,000 زائد 104,548 زائد 7,180 زائد 50,000 زائد 6,886 المهم خرج ليا في لاكتيف خرج لنا 318,614 من بعد نسمع الباسيف ولكن على نفس هاد التوتال اللي كيكون في لاكتيف غنكتبو الباسيف نفس التوتال ولكن غنحسب الغيزيلطا حيت راه ما غاديش نلقى ايكيليبري غيزيلطا شنو كتساوي توتال اكتيف 13,614 ناقص كنجمع التوتال ديال لاكتيف ديال الباسيف عفوا التوتال ديال لاكتيف الباسيف جمع خرج لي في التوتال ديال الباسيف الحقيقي هادو ياك نجمع غير هادو ماشي سميتو خرج لنا 242,422.84 دابا نحسبو الغيزيلطا هذا ناقص هذا غيخرج لنا ريزلطا بوزيتيف زائد 76,191.16 دونك هنا غنكتبو ريزلطا نت بلس نكتبوها 76,191.16 دونك هكا هي الريزلطا هي هادي 76,191.19 جيسبر انكم استفدتم من هاد الكوريكسيون بون كوراج تو الموند